صدق الله العلي العظيم. أزور سيدي ومولاي أمير المؤمنين عليه السلام زيارة نيابة عن سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان، وإصالة عن نفسي وبالنيابة عن شيعة أمير المؤمنين، زيارة قربة إلى الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على رسول الله أمين الله، على وحيه وعزائم أمره، الخاتم لما سبق والفاتح لما استقبل والمهيمن على ذلك كله، ورحمة الله وبركاته. السلام على صاحب السكينة، السلام على المدفون بالمدينة، السلام على المنصور المؤيد، السلام على أبي القاسم